كل عام وانتم بألف خير ان شاء الله. معبل علينا العيد ان شاء الله، معبل علينا العيد. كل عام وانتم بألف خير. عمي هذا مقطع للي يحب، للي يحب. انا اجلس هذا المقطع للمحبين، اللي اي واحد مرتبط ويا وحده، اجل له حبها لا تحب غيرها، وجيبي لها هديه، جيبي لها هديه عمي، اشتري لها، ترى هذا عيد الله. حبيبة الجعلاني روح جلها كل عام وانت بألف خير. حبيبة الجعلانة جلها عيد تعيد عليك. حبيبة الجعلانة جيبي لهم بالط، حتى لو عطر، حتى لو عطر جيبي لها عمي. اي واحد اللي يحب هذا المقطع، اللي روح لحبيبته توجي كل عام وانت بألف خير. وعبل علينا العيد وعيد سعيد يا عراعين، وان شاء الله راح نسوي لنا مقاطع التم جديدة، وانتم انجلتم عيد مبروك، عيد سعيد ان شاء الله. كل عام والشعب العراقي عامة بألف خير. تحياتي.